الناس عند بالهم الحرام لازم يبيع الكاشيات ويبيع الخمر باش هذاك هو الحرام. ها والله الناس ما يتحلل ما يتحرم، المهم كيف يجيب الدراهم وخلاص. كذب، راهي كاع كذب في كذب، راهي كاع كذب في كذب. المهم يجيب الدراهم. ها نهار اللي تجي عاشوراء الدجاج، ونهار العيد الحوايج، ونهار العيد الخرفان، وهي رايحة هكذا طاق على من طاق، وهذا يذبح هذا. ومن بعد كان جو في صلاة العيد، هذاك اللي كان يذبح في خاوته من القفا واللي كان يشنق في خاوته، هذاك يجي صلاة العيد. واش جيت تدير؟ الجنه، صلاة العيد باش يعتقني ربي من النار. دخل للنار انا، وتلقاه صايم وهو يذبح في خاوته بالمنجل، ماشي بالموس، بالمنجل. ومن بعد كي يجي نهار عرفه يقول لك عرفه ربي يغفر لي عامين، عام ماضي وعام مقبل، عامين. عجيب. احنا امه الراحمون يرحمهم الرحمن ومن لا يرحم لا يرحم. هذه هي الامة، احنا هذه هي الامة، احنا مسلمين غير الا ما قبضناش بعضنا بعض، غير الا ما قبضناش بعضنا بعض. المهم اللي يقبض خوه يعطيه، اللي يقبض في الحوايج، في الدجاج، في الخرفان، في حاجة واحدة اخرى، في maçon، في plombier، المهم اللي يقبض، اللي يقبض يعطيه وخلاص. ومن بعد كيقولوا هكذا الله اكبر هكذا، يقول الله يقبل. وين يقبل ربي؟ وين يقبل؟ هكذا كيفاه احباب رسول الله. ونشوف علام يضربوا في خاوتنا في غزة. ها فقلنا باللي احنا خرده، ما كاش كاع يتينا باللي ما كان والو صحيح. مسلمين ونكذبوا ونسرقوا وناكلوا الحرام ونواسوا على بعضنا بعض ونضربوا بعضنا بعض ونأذيوا بعضنا بعض. هذه اضحية، الناس بزاف السنة ما مش حيضحوا، بزاف الناس ما مش. علاه غالية؟ خاطر ما رحمناش بعضنا بعض، خاطر ما رحمناش. المهم يجيب الدراهم، المهم لقط الدراهم وخلاص، الا لقط الدراهم وخلاص. يا ودي دي 200,000، 200,000 كيف ندي 200,000 انايا؟ 200,000 ما نديش. ومن بعد كان نهار اللي يقبضوا المرض، ونهار اللي يجيوه المصائب، ونهار اللي يجيوه الهموم، نهار يبدا يقول لك يا ودي الشيخ القيلي واش بيه؟ يا ودي العين والتابعه، واللي يدخل من الباب يخرج من الطاقة.